Bon، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا نحب نرد على المدرب الحفتريش هذايا، مدرب الأولمبي الباجي، كي قال الأولمبي الباجي حب يشري النادي الإفريقي. يا أستاذ اللي ما نعرفش اسمه وما نحبش نعرفه الجملة، النادي الإفريقي لا يشري كبات، النادي الإفريقي لا يدفع رشوة، النادي الإفريقي لا عنده الحكاية هذه. النادي الإفريقي نظيف، النادي الإفريقي متربي، النادي الإفريقي متخلق، النادي الإفريقي معناتها انظف équipe في تونس. donc ما عادش طلع اكاذيب. النادي الافريقي تشرفك وتعرفك وخير منك وافضل منك واشرف منك ب5000 مره. ولا خايف على ماتش غد ولا؟ راكم حتى انتم باش تلحقوا على خياتكم الترجي، راكم في الطريق حتى انتم. هذاك الكل وغيره وبغض وحزن على النادي الافريقي اللي عمركم ماكم اشتغلتوا ولا عمركم ماكم باش توصلوا له باش تعملوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وقبل ما تنطق كلمة عن الافريقي دورها في فمك 10 مرات. السلام عليكم.